بسم الله الرحمن الرحيم. Today we are take operation on algebraic function prep 3. First we should take how to add and subtract the algebraic fraction. بس البارت اللي احنا هناخده النهارده او نتكلم عليه النهارده اللي هو how to add and subtract two rational numbers أو two algebraic fractional بس have the same denominator. ده الأبسط النوع المبسط اللي هو denominator بيكون the same. زي مثلا a over b plus c over b. هنا النيوميريتور مختلف بس denominator واحد same. يعني في الحالة دي بعمل ايه؟ بعمل adding للنيوميريتور a plus c over أحط b واحدة بس زي ما كنا زمان كده بناخد 1 over 2 plus 3 over 2 equals what؟ بسيب ال 2 تحت زي ما هي واعمل 1 plus 3 equal 4. ده واخدينه من زمان من primary. طيب نفس اللعبة في الماينس. لو عندي a over b minus c over b بعمل اللي فوق minus a minus c واللي تحت still b عادي. زي برضو 4 over 5 minus 2 over 5 يطلع كام؟ انزل ال 5 زي ما هي واعمل اللي فوق minus. تمام. طيب let's explain the steps of adding or subtracting two algebraic fraction. طيب ازاي اعمل adding and subtracting fraction بالsteps من غير ما اغلط؟ اول حاجه لازم امسك ترم كده واعمل له arrangement سواء في النيوميريتور او في الدينومينيتور سواء descendingly or ascendingly حسب الباور طبعا. يعني مثلا عندي 2x plus x power 2 ما ينفعش اسيبها كده. اما هعمل فيها ايه؟ هعملها x power 2 plus 2x. ما ينفعش اسيبهم مش مترتبين عشان اقدر بقى لو حاجه فيها common factor اخده، لو حاجه اعمل لها factorization اعمل لها factorization سواء difference between two squares difference between two cubes factorize عادي simple ايا كان لازم اعمل arrangement الاول. طيب تاني خطوه او the second step is how to factorize the numerator and the denominator. يبقى بحاول افactorize the numerator and the denominator. مش معنى كده ان لازم كله يحصل له factorization، لا طبعا. ممكن واحده يبقى جايبها لي x plus 2 هعمل لها factorize ازاي؟ هي اخرها كده بسيبها x plus 2. طيب تالت step find the common domain which will be domain of the result. يعني انا بجيب الدومين بتاع كل الدينومينيتور اللي عندي سواء في ال left hand side أو في ال right hand side في two fractions يعني. طيب بعد ما باخد الدومين بقدر بعد كده reduce. يعني ايه reduce؟ هكنسل وهنعرف دلوقتي في الاكزامبل اللي هناخده. اكنسل بقى الحاجات اللي شبه بعض بس خلي بالنا في البلس والماينس separately. يعني ايه separately؟ يعني بشتغل على الجنب ده لوحده والجنب ده لوحده، الفراكشن ده لوحده والفراكشن ده لوحده. ما ينفعش اكنسل واحده من النيميريتور مع الدينومينيتور في two fractions both. لا لازم دي لوحدها ودي لوحدها. بتعامل معاهم على انهم two families كده مش one family. في الملتبلاي هتعامل معاهم على one family لما تيجي ان شاء الله الملتبلاي. طيب تاني حاجة بعمل حاجة اسمها ايه unify the denominator. يعني ايه unify؟ يعني اخلي الدينومينيتور واحد one denominator. طبعا احنا في الحالة دي كده او كده هيكون one denominator. الليسون اللي انا بشرحه ده دلوقتي بيكون the same فانا مش محتاجة اعمل unify لان هو already بيكون one the same denominator يعني. بعد كده بقى بعمل perform the operation سواء كانت addition او subtraction. لو addition بعمل plus للنيوميريتور، لو subtraction بعمل minus للنيوميريتور، وبعدين put the final result in simplest form. يعني ايه in simplest form؟ يعني مثلا طلع في الاخر x plus 1 over x plus 1. اكيد مش هسيبه كده واقول له باي باي مع السلامه، لا طبعا لازم اكنسل x plus 1 x plus 1 واعمل لها simplify. لو مثلا 2x plus 4 over 2 لازم اعمل لهم divided 2 واطلع الانسر. ما ينفعش اسيبه في الاخر كده من غير simplest form. احنا كلنا عارفين how to simplify يعني a one fraction. تمام. Let's take an example. In each of the following find nx in simplest form showing the domain n. طيب nx هنا مش one fraction only، لا ده فيها two fractions والمفروض ان انا اعمل لهم simplify واشوف الفاينل results. طيب المفروض ان هنا الاوبريشن addition. تمام. سواء addition او subtraction احنا اتفقنا ان اول step ان انا بعمل ايه؟ ان انا باخد لو في حاجه فيها common factor باخدها common factor، مفيش بسيبها زي ما هي. طيب هنا انا ما عنديش اي حاجه ينفع يتعمل لها simplest form او factorization. زي مثلا اللي فوق ده 2x خلاص هو يفضل 2x تحت x plus 2 اللي بعده 4 اللي بعده x plus 2 هيفضلوا كده زي ما هم. طيب بعمل ايه في الحاله دي؟ الدينومينيتور هنا x plus 2 x plus 2 جاهزه
الاتنين x plus 2. وانا بشرح قلت ان لو عندي الدينوميناتور زي بعضه باخد واحد بس، زي ما قلت 1 over 2 plus 3 over 2 بحط ال 2 تحت واعمل 1 plus 3. هنا برضه هحط ال x plus 2 تحت في الدينوميناتور. طب اللي فوق اعمل له بلس عادي 2x plus 4. طيب طبعا في ناس فاكره ان كده خلصت 2x plus 4 over x plus 2 انا كده تمام جدا، شلت الاديشن وعملت ذا اوبريشن يبقى انا تمام. لا طبعا انا لسه في المفروض عندي اخد دومين واعمل simplest form. طيب الدومين هنا هجيبه ازاي؟ الدومين equal r difference negative 2. ليه negative 2؟ عشان هي x plus 2 فاخد ال x plus 2 اعملها equal 0 يبقى ال x equal negative 2 يبقى الدومين equal r difference negative 2. خدت الدومين ممكن اعمل بقى simplify. هاخد من فوق ال 2 common factor يتفضل لي x plus 2 x plus 2 تحت. اعمل فيهم ايه بقى؟ x plus 2 x plus 2 دول cancel x plus 2 is x plus 2 so the result will be what? will be equals 2. Okay, let's take another example. nx equal x over x minus 4 minus x plus 4 over x bar 2 minus 16. نبدأ نمشي واحدة واحدة على كل expression سواء في النيميريتور أو في الدينومينيتور. نشوف can be factorized or not. الx هتفضل زي ما هي، x minus 4 زي ما هي، x plus 4 زي ما هي، x bar 2 minus 16 ده ايه؟ ده factorize ايه؟ difference between two squares. What we shall do? We should factorize it into two brackets x و x وال 16 ده square root بتاعها كام؟ 4 يبقى 4 و 4 مرة positive مرة negative. تمام. cancel. الله في x plus 4 و x plus 4 I can cancel it. No, we should write the domain before. الدومين هنا equal a r difference مين x minus 4 يبقى الدومين بتاعها 4 يبقى r difference 4. طب x plus 4 الدومين بتاعها كام؟ negative 4 بعكس الساين. طب x minus 4 الأخيرة إيه؟ هعكس الساين تبقى ايه 4 بس كتبتها مرة فما بكتبهاش مرتين. خلاص جبت الدومين بقى من حقي أكنسل. هكنسل x plus 4 مع ال x plus 4 يتفضل لي x over x minus 4 minus 1 over x minus 4 يبقى equal اللي فوق هعمله minus x minus 1 واللي تحت يفضل واخد واحد بس اللي هو x minus 4. can be simplified again. لا ده آخر حاجة ليها في الsimplify فهسيبها زي ما هي.